فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، الإيمان بالله يستوجب بالتأكيد الإيمان بالأنبياء، ولكن لماذا كان إرسال الأنبياء أمرا ضروريا ولم يمكن الاكتفاء بالفلاسفة والمفكرين على سبيل المثال؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. فهذا سؤال مهم لتوضيح ضرورة النبوة للبشر ولضبط حياة الناس على أساس من الخير والحق والجمال كما يقولون، أو كما يقول الفلاسفة الإلهيون. لو تساءلنا هل يمكن أن يستقل الفلاسفة أو المفكرون أو الأدباء أو المثقفون أو أي فريق يعنى بقيادة الإنسانية، قيادة ثقافية أو قيادة حضارية أو قيادة علمية، هل يمكن الاكتفاء بهؤلاء أو بهذه العقول على تضاربهم وتنازعهم ويستغنى عن النبي أو عن هداية الوحي أو نزول الوحي إلى الأرض بين قوسين النبوة، ويستغنى عن النبوة؟ الإجابة بكل تأكيد لا. لا يمكن الاستغناء إطلاقا للإنسان إذا ما أريد له أن يعرف، كما قلنا قبل ذلك، أن يعلم الحق وأن يفعل الخير. لا مفر له من الارتماء في دائرة النبوة والاستماع إلى ما يقوله الأنبياء والمرسلون صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. هؤلاء الأنبياء لم يأتوا عبثا ولم يعانوا الشدائد من أجل مطامع شخصية ولا من أجل حروب ولا سيطرة ولا استعمار وإنما هؤلاء أرسلهم الله سبحانه وتعالى ليميز الله الخبيث من الطيب، وليضع الإنسان المسؤول أمام مسؤوليته، المسؤولية وهي مسؤولية معقدة وكبيرة وواسعة ومتلاحقة، والتي نختصرها في أن يكون خليفة الله في الأرض. والله طبعا كما علمنا له أسماء حسنى 99 فيها العدل وفيها الرحمة وفيها المغفرة وفيها كل ما يضمن لهذه الحياة أن تسير سيرا حسنا. يثاب المحسن ويعاقب أو يغفر له المسيء. هذه دعوتنا أو هذه دعوانا أن النبوة أمر ضروري ولا يغني عنها، لا تغني عنها فلسفة ولا علم ولا تقدم علمي ولا تقدم حضاري ولا تقدم إنساني، ولا لو اجتمعت أعداد كبيرة من الفلاسفة والمفكرين مش هيغنوا أبدا عن وجود نبي من الله سبحانه وتعالى. ملء الأرض من الفلاسفة والمفكرين وزنهم الحقيقي إلى جوار النبي هو صفر في توجيه الحياة، في توجيه الحياة أتحدث. طيب، هذه دعوة. ما الدليل على ذلك؟ الدليل أن احنا لو رحنا نتعرف الحياة البسيطة للإنسان. الإنسان عرف من قديم وهو كذلك حتى الآن أنه إنسان مدني بطبعه، لا يستطيع أن ينفرد في الحياة بمفرده، مش ممكن. يجب أن يعيش وسط الناس، لازم، كتب عليه وطبيعته تدفعه دفعا إلى أن يعيش بين الناس، أنه محتاج إلى الآخرين. وحتى قالوا أنه اجتماعي بطبعه أو مدني بطبعه، ولذلك لم تسمع عن أحد ولد فريدا أو عاش في غابة منعزلا إلى أن مات واستغنى. لم يحدث هذا. اللهم إلا في القصص الفلسفية زي مثلا حي بن يقظان أو روبنسون كروزو، طبعا مع اختلاف الغرض والهدف بين القصتين، لكن هذا ليس ما نعنيه الآن. ما نعنيه أن الإنسان محل إجماع بدءا من الفلاسفة القدماء حتى الآن أنه هو الإنسان مدني بالطبع، كتب عليه أن يعيش بين الآخرين. طيب، يعيش بين الآخرين، هو نزل مزودا بغرائز شخصية، مفطور على أنه هو، وده نتيجة حب الحياة، لأنه نزل مزودا بحب الحياة. حب الحياة يتطلب أنه دائما يجمع لنفسه، أو أن له مصالح شخصية يجب أن يحصلها. عنده نزعات، عنده رغبات، عنده أنانية تسيطر عليه وتسيطر على عقله أيضا في تصرفاته. فإذن هو نزل المجتمع أو نزل الاجتماع المدني
مزودا بهذه الغرائز، وهي غرائز فردية شخصانية بحتة 100%. فهو يعيش بين نقيضين، يعيش بين الناس ولديه نوازعه نعم. الشخصية. الناس أيضا هو كل واحد من الناس نفس الشيء، لكن إذا تكون المجموع تظهر للمجموع مصالح أخرى، مصالح عامة، مصالح مشتركة، مصالح عامة مشتركة. وهذه المصالح العامة بالضرورة ستحد من المصالح الفردية الشخصية. يبقى في نوازع ممكن نسميها نوازع فردية، وفي مصالح جماعية. ولا يمكن أن يعيش الفرد في هذا المجموع إلا بالصيغتين دول، أو يعني بهذان التناقضين، وعليه أن يحقق التوازن. هذا هو السؤال. يعني الإنسان وجد بأنه كل شيء يريد أن يعني يجمعه لنفسه ويحققه لنفسه ولمصلحته الشخصية ومصلحته رقم واحد، لكن وجد في مجتمع يقول لك قف، مصلحتي قد تطغى على مصلحتك. فهنا في تناقض. هذا التناقض لا يحله إلا الدين، لا يحله إلا الدين. وحنشوف يضع قواعد لعلاقة الفرد بالمجتمع. لا، أبعد من ذلك كمان. ما هم أيضا يعني القانون بيضع قواعد، والفلاسفة بيضعوا قواعد، لكن الدين لا يعالج مبادئ. هو مبادئ أكثر. هو دستور البشرية. نعم. الدين يعني وسنعرف لماذا يحول له المصالح العامة إلى مصالح خاصة بس على خط أطول شوية من الخط اللي هو موجود فيه. فيقتنع. يعني هو حينما يتعامل مع المجتمع لا يتعامل عنه تنازل كما يقول القانون، أو كما يقول ويظل هو مثلا يعني نفسه تتطلع وعينه تتطلع. في الدين لا، بيقولوا أنت ما تتركه الآن هو سيصب في رصيدك الشخصي للمجتمع، سيصب في رصيدك الشخصي. فإذا كل التنازلات التي تقدمها للمجتمع اعلم أنها ستعود لك شخصيا بالمنفعة. ولذلك حضرتك لو تلاحظ آخر ما وصلت إليه الحضارة الإنسانية في نظامين، نظام الرأسمالي والنظام الماركسي أو الاشتراكي. واحد منهم جار على المجتمع، والثاني جار على الفرد. ما كانش ليه؟ لأنه فعلا ما فيش عنده الصيغة التي يمكن أن تحل هذا التناقض. الدين هو الذي يحقق هذا التوازن الوحيد. أكرر، الوحيد الذي يحل هذا التوازن في هدوء وفي أمان وفي سلام والجميع يتعاون هو الدين. وخارج عن الدين لا يمكن وسيظل الصراع إلى طبعا تعرف حضرتك الصراع ده مبدأ فلسفي في الفلسفة الماركسية التي قام عليها مجتمع 70 عاما، وهو يصادر الفرد حقوقه. أيضا الرأسمالية والحريات الأربع، يعني الرأسمالية مثلا أنت عندك حرية التملك، حرية الصرف، حرية الرأي، حرية الاعتقاد، حريات مفتوحة. يعني لا يمنعني المجتمع من أن يعني أفتح مصنع، وهذا المصنع مثلا يديني مليار في السنة، أدي الفتات للي عامل عندي. لا شيء، والقانون يحميك. نفس الشيء في المجتمع الاشتراكي، وهو موجود حتى الآن. المجتمعات الاشتراكية أن فعلا تصادر على الإنسان كل عرقه مثلا لمصلحة الدولة، وتيجي تدور على الدولة في الآخر تلاقيها أفراد يعني مستفيدون. الدين حل المشكلة دي. حلها إزاي؟ حلها بأن يعني الإنسان يقول له اعلم أني ليس نهايتك هذه الحياة التي تعيشها. أنت لي خطين: خط الحياة القصير اللي هو أنت عايش فيه ده 60 70 100 سنة، لكن اعلم أن هناك خط حياة أطول ستعيشه بعد الانتقال. ودي الرسالة السماوية التي أتت بها النبوة. التي طبعا أتت بها النبوة. أتت بها النبوة وكل الأنبياء. ويقولون أنك أنت هنا محاسب، بمعنى أنه سيأتي يوم ستقف أمام محكمة. هذه المحكمة ستحاكمك إن قصرت في حق المجتمع. أما إذا أديت ما عليك من حقوق في المجتمع فسيعود عليك
بالنفع وبالثواب، وحتكسب إلى جانب مصلحتك الشخصية أيضا المصلحة العامة التي حققتها ستسهم للناس في خدمتها. ولذلك مثلا الثواب العظيم لإطعام الطعام للفقير، للمساعدة الناس، للتعاون، لإنقاذ الآخرين، مثلا البؤساء. لو أنت يعني رأس مالي 100% أو ماركسي 100% ولا يهمك الناس دول إطلاقا. ولا فعلا الرأسمالي يقول هم يدوروا على حالهم، الدولة تدورهم على مش عارف ايه، والثاني يقول انا يعني دي مش شغلتي، شغلة الدولة. فلكن الدين حقق هذه المعادلة. هل الدين الإسلامي بمفرده أم كل الأديان السماوية أتت بهذا الهدف؟ أنا هنا أتحدث عن الدين بشكل عام. الدين بشكل عام الذي أتى من ربنا سبحانه طبعا، وتعالى، الرسالة السماوية. نعم، رسالة محمد صلى الله عليه وسلم، أو رسالة عيسى عليه السلام، أو رسالة موسى عليه السلام، أو رسالة إبراهيم. هو الدين نزل لكده. كل الأديان اتفقت على هدف واحد. كلها. احنا يعني لعلم حضرتك أنا لا أريد طبعا أن أتوسع كثيرا. ليس في القرآن أديان، القرآن في دين واحد اسمه الدين الإلهي. من آدم نزل به، وإحنا عندنا آدم نزل يعني بدين وبرسالة. الكون بدأ برسالة إلهية. ما عندناش نظرية داروين أن كنا ذرات، كنا حيوانات، كنا كذا وكذا. الكلام ده لم يحدث. وإنما في اعتقادنا، إنما القرآن والكتب السماوية كلها تقول أن نزل آدم نزل فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا. نزل بهدى. فمن أول يعني لحظة إلى آخر الأديان، إلى آخر الرسالات دي كلها رسالات وحلقات في دين واحد اسمه الدين الإلهي. طيب احنا لو جربنا مثلا الفلسفات، جربنا التقدم العلمي مثلا، وجربنا التقدم الحضاري. ده يقول لك فلان متحضر، لا مش متحضر إلى آخره، ماشي. طيب احنا الآن في القرن 21 ووصلنا إلى يعني إنجازات هائلة جدا لا تنكر في سبيل التقدم التقني والعلمي والنفسي والطبي، وحتى على مستوى الديمقراطيات والحريات، ولو أننا أتحفظ على ما يسمى بالحرية المطلقة، لأنها لا توجد في الغرب أصلا، لا توجد في الغرب. وأنا أضرب لك مثل، في قلب أوروبا هناك بلاد لو تحدثت عن طائفة معينة تدخل السجن في نفس اللحظة. دي مش حرية. طب ما تديني حريتي أن أنا أعقب على الكلام ده. يعني وده كلام تاريخي حتى، اللي هم منعين الناس يتكلموا فيه، لكن لا تستطيع. إذن في بعض الدول هناك محرمات لا تستطيع أن تتحدث فيها. أنا أقول هذا الكلام لأدلل أنه لا توجد حرية مطلقة كما يقولون. فلنعد إلى هذه الإنجازات الهائلة. هل استطاعت أن تسعد الإنسان في القرن 21، أو استطاعت أن يعني لا أقول تسعد، ولكن يعني تقدم له شيئا من العدالة أو من حقه في الحياة؟ أنا سأضرب مثال واحد وأكتفي به. الأهرام الأحد في أول أبريل أعلن ترامب في خطاب، ده أنا أنقل من الأهرام، ألقاه أمام احتفال العمال في أوهايو، أن القوات الأمريكية ستنسحب من سوريا قريبا جدا. هذه سياسة ولا أدخل فيها، ولكن الدرس هنا، وعبر عن أسفه لما اعتبره تبديد واشنطن 7 تريليون دولار في حرب الشرق الأوسط. يا إلهي، 7 تريليون. الكلام ده اللي عايز يرجع له ده كم صفر ده يا مولانا؟ دي أصفار كثيرة والله أنا ما عرفت أحسبه في الأصفار. أصفار كثيرة جدا. 7 تريليون أنفقت من أجل سفك الدماء كما يقول في حروب الشرق الأوسط. الدين لا يفعل هذا. أنا لا أقول أن الدين لا يفعل هذا، أنا أقول مع التقدم الحضاري والتقني والعلمي، شوف الإنسان، شوف الشقاء والعذاب الذي حل بالإنسان. نهدر الأموال في سفك الدماء. لو أن 7 تريليون دي خضعت لتوجيه ديني ما كان يحدث هذا أبدا. لو أن 7 تريليون دي خضعت لتوجيه ديني ما كان يحدث هذا أبدا، لأن كان أنفق في سبيل
ترقية الناس، تمدين الناس، توفير ومرة أخرى لا نتحدث عن الدين الإسلامي فقط، نتحدث عن الأديان السماوية. لا أنا أتحدث عن الأديان السماوية بشكل عام. أنا ما قلت الإسلام، إنما قلت الدين. أنا هنا لا أتحدث عن محمد صلى الله عليه وسلم فقط في عنوان ضرورة النبوة، وإذا قلت ضرورة النبوة، سواء كانت النبوة دي نبوة في الإسلام أو المسيحية أو اليهودية أو سيدنا إبراهيم أو إلى آخره. أنا أريد أن أوصل لذهن المشاهد أنه لا بد من إرسال نبي يقول للناس السعادة من هنا والشقاء من هنا. لو غيبنا هذا الدور النبوي وأجلسنا مكان النبي فيلسوفا أو إلى آخره لا يحل المشكلة، لسبب بسيط، لأن الرسول لا يحل المشكلة من عقله أو من أفكاره، بوحي من الله، وإنما بوحي من الله العليم بأمراض الناس، منزه عن الهوى. ألا يعلم من خلق، ألا يعلم هو خلق الخلق ويعلم ما الذي يصلحهم. قد يكون هذا الذي يصلح صعبا في أو صعبا بعض الشيء، لكنه مقدور عليه. أما لو أجلست الفيلسوف والسياسي والحكيم والقانوني مكان النبي سيكون فهمه محدودا بالمجتمع الذي يعيش فيه. لا بد أن الضيق اللي هو فيه والمحدودية ستترك بصماتها فيما يضعه كعلاج للناس. وشمول الرؤية الإصلاحية عند النبي تأتي من الوحي الإلهي، تأتي من الوحي، ليس من شخصه، ليس من شخصه، لأنه هو مجرد مبلغ يقول للناس، يقول لكم الله اعملوا كذا أو لا تصنعوا كذا. فإذا تركنا هذا الأمر لأصحاب العقول، كل حل أو كل نصيحة أو كل قانون سيأتي مقيدا أو يعني عليه بصمة الفردية، وحينئذ ستتصارع القوانين. إن لم تتصارع في بلد واحد فسوف تتصارع بين بعض البلدان وبعضها الآخر. وهذا ما صنع الحروب قديما وحديثا. ما هي مواصفات النبي يا مولانا؟ ما هي الشروط التي ينبغي توفرها في شخص لكي يصلح لأداء دور النبي أو الرسول؟ طيب، احنا عندي نبي وعندي رسول، ما الفرق بينهما؟ باختصار شديد، حين أقول نبي فإني أنظر إلى علاقته بالله، لأن الله هو الذي ينبئه أو ينبئه. لكن حينما أقول رسول أنظر إلى علاقته بالناس، يعني هذا الذين يبلغهم هذه الذين أرسل إليهم ليبلغهم هذا النبأ. فإذا هي النبوة جاية من النبأ، الله ينبئ النبي ثم يأمره بعد ذلك بتبليغ الناس. هناك طبعا يعني تفصيلات فلسفية لا أرهق بها المشاهد الكريم، إلا أني يعني في أمر مهم، وهو أن أحيانا النبي ينبأ بشيء ولا يؤمر بتبليغه للناس. يعني يبقى هو في خاصة نفسه، بحيث أن يكون نموذج للناس، نموذج. ده أسميه نبي فقط لأنه غير مكلف بالتبليغ، غير مكلف بالإرسال. في مقابل الذي ينبأ ويعني ينزل عليه وحي ويؤمر بأن يبلغ الناس، هذا أسميه رسول ونبي، وهذا أسميه نبي فقط. إذن كان هناك أنبياء بلا نعم، رسالات، بلا كتب، طبعا بلا كتب وبلا رسالات. وأنبياء يعني كلفوا بتبليغ الناس، فهؤلاء أنبياء رسل وهؤلاء أنبياء فقط. لكن هذا يعني لا يهم كثيرا، لأن كثيرا من علماء المسلمين قالوا النبي هو الرسول، فليكن فلنختر هذا المذهب. نعم. هذا فيما يتعلق بالنبي والرسول أو الفرق بينهما. النبي أو النبوة عائدة إلى الإنباء، وهذا هو الوجه الذي يتلقى به من الله سبحانه وتعالى. أما الرسول فهو عائد إلى الرسالة والإرسال والناس والتبليغ. طيب مولانا، هل نستطيع بإيجاز أن نرصد مواصفات الأنبياء؟ من الذي يستحق أن يكون نبيا؟ النبوة ليست استحقاقا، يعني ليست وظيفة أو درجة يبلغها الإنسان حينما مثلا يجتهد في العبادة، يجتهد في الزهد، يجتهد يمارس رياضة روحية، يتخلق بأخلاق عالية جدا. كل هذا يعني غير معتبر.
النبوة اصطفاء من الله سبحانه وتعالى، يختار شخصا آه. أو يصطفي، الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، فالنبوة اصطفاء من الله سبحانه وتعالى. عملية الاصطفاء هذه هي التي تصنع فورا من هذا الذي توجه إليه الاصطفاء الإلهي مواصفات خاصة جدا، وتجعله بشرا يكاد يتميز عن الآخرين، لا في البشرية ولكن في مستوى الأخلاق، في مستوى الوعي، في مستوى الإحساس بالناس. هل نعرف كل الأنبياء الذين أرسلهم الله سبحانه وتعالى، ولماذا لم نجد من بينهم امرأة؟